هذا هو المنتج الخامس، وهو عبارة عن كيبلين HD من أمازون بيسكس، وطبعا طول كل كيبل 2 متر، وهذه عليها عرض كيبلين تجي مع بعض طول 2 متر، وماخذة 5 نجوم في الموقع، سعرها فقط $10. طبعا الكيابل اللي تنباع في أمازون بيسك يعني جربتها أكثر من مرة، تعتبر جودتها ممتازة والسعر كذلك مغري. فخلونا نفتح الصندوق. هذه الكيابل، طبعا الجودة مثل ما ذكرت، يعني هذه مي بأول مرة أجرب أمازون بيسكس في الكيابل والشنط، جودتها تعتبر ممتازة، نهاياتها ذهبية. طبعا تايب A to تايب A. هذا هو المنتج الخامس، خلونا نروح نشوف المنتج السادس.